مصيف سلمى يتبع إداريا لمحافظة اللاذقية ناحية الصلنفة، ويعتبر عاصمة جبل الكرد أو الأكراد. مصيف سلمى بلدة كردية عدد سكانها حوالي 10,000 نسمة، كلهم كرد، لكنهم فقدوا لغتهم الكردية منذ نهاية العهد العثماني، حيث كانت جمعية الاتحاد والترقي تحارب اللغة الكردية في جبل الكرد أو جبل الأكراد، لتأتي الحكومات السورية المتعاقبة وتكمل مشروع جمعية الاتحاد والترقي وتحارب اللغة الكردية، فتختفي اللغة بين أهلنا هناك. في الصيف يرتفع عدد سكان البلدة إلى 3 أضعاف، وذلك بسبب الاصطياف. يعمل سكانها بالزراعة والبناء، ومن معالمها السياحية فندق سلمى الكبير وفندق الزوزو، يتوسطها كورنيش المشوار، وفيها سلسلة من المطاعم، منها مطعم السيدة العذراء. من عشائر الجبل موشان، عوجان، كيخية، شيخان، وفيها رشوان أيضا. كيخية متأتي من كي خياكي، وهو الشخص ذو الشأن والمكانة العالية. وصلتني هذه المعلومات من أحد أبناء جبل الكرد أو جبل الأكراد، وأنا ألقيها بصوتي. أنا علي عبد الله كولو، محام من منطقة درباسية. أتمنى كما يتمنى كل الكرد الناطقين بالكردية أن يتعلم أهلنا في جبل الكرد أو الأكراد لغتهم الكردية، وأن يعلموها لأولادهم، وأن يسموا أولادهم بأسام كردية، فلغتنا الكردية كبقية اللغات هدية من الله، وعلينا أن نتعلمها. دمتم أهلنا في مصيف سلمى.